اهلا بيكم يا ابطال الصحه في قناه تغذيه 360. هنتكلم عن التغذيه من كل الاتجاهات: تغذيه الاطفال، تغذيه الحوامل، تغذيه الرياضيين. هنتكلم في كل المجالات الخاصه بالتغذيه. هنتكلم في اول فيديو على القناه واللي هو اللبنه الاولى اللي هتبني ان شاء الله القناه بتاعتنا، عن برضو اللبنه الاولى اللي بتكون جسمنا وهي البروتين. البروتين مش للعضلات بس، البروتين ليه وظائف سريه مهمه جدا. لو عرفناها هنعرف ليه هو مهم وازاي احنا ما كناش بنديه القدر الكافي بتاعه. هنعرف النهارده ايه هو البروتين، بيتكون من ايه، ليه في منه الاساسي وفي منه الغير اساسي، وهنعرف ايه الوظائف السته اللي احنا قلنا عليها دي. اول حاجه ايه هو البروتين؟ البروتين مش ماده واحده، البروتين ده بيكون عباره عن جدار كبير بيتكون من وحدات جواه بترتبط مع بعضها ويكون لنا البروتين. الوحدات ده اسمها الامينو اسيدز، الاحماض الامينيه. ده من التركيب، بس هو كل امينو اسيدز بيتحد مع امينو اسيد تاني بكوندنسيشن رياكشن ويكون لنا الوحده الاولى اللي هي الترايبيبتايدز. كمان يرتبطوا مع جزيء تاني ويدينا ترايبيبتايد، وهكذا لحد ما نكون البوليبيبتايدز اللي هي في الاخر عباره عن البروتين بتاعنا، عباره عن امينو اسيدز ماسكه في بعضها بروابط بيبتيديه قويه، في الاخر هتدينا البروتين اللي جسمنا محتاجه. ليه في منه الاساسي وفي منه مش اساسي؟ في مجموعه من البروتينات او الامينو اسيدز اللي جسمي بيقدر يصنعها، بقول عليها نون اسينشال امينو اسيدز، وفي اللي جسمنا ما يقدرش يصنعها ولازم يحصل عليها من مصدر خارجي من بره، وهي الاسينشال امينو اسيدز. هم عباره عن 9 امينو اسيدز، 8 وفي واحد بنعتبر انه خاص بالاطفال، ما علينا بالقصه دي دلوقتي. المهم انه دول الامينو اسيد دي لازم نحصل عليها من مصادر خارجيه من الاكل من بره، جسمي مش هيقدر يصنعها، ولو ما خدتهاش بكميه كافيه من بره من اكلنا جسمي هتبدا تظهر عليه المشاكل. لازم نكون عارفين ان البروتينات بتتصنف عندنا لحاجتين: اول حاجه على حسب التركيب بتاعها او على حسب قصدي الشكل بتاعها، يا اما بتكون بروتينات ليفيه قويه ودي بتدي ستراكشر لحاجات معينه في جسمنا، زي الكيراتين اللي موجود في الشعر، زي الميوسين اللي موجود في العضلات، زي الكولاجين اللي موجود في الجلد، في الغضاريف، في الاسنان، موجود في حاجات كتير جدا في جسمنا. كمان في عندنا بروتينات كرويه زي اللي موجوده في دمنا، زي الجلوبيولين اللي هي الاميونوجلوبيولين اللي موجوده في الجهاز المناعي، زي الالبيومين اللي بينقل حاجات كتيره في جسمنا، زي الهيموجلوبين اللي بيوصل الاكسجين لكل خليه في جسمنا. وبالتالي البروتين مسؤول عن تقريبا كل العمليات الحيويه اللي في جسمنا. ايه الوظائف بقى السته اللي قلنا عليها مهمه جدا البروتين في جسمنا، ولو عرفناها هتغير وجهه نظرنا عن البروتين؟ اول حاجه هو البناء والصيانه، الجروث والمينتنس. اي خليه بتتكون في جسمنا جديده فهي عباره عن بروتين. اي خليه هيحصل فيها جرح، هيحصل فيها تآكل ومحتاجه تتجدد لخليه جديده، فكل المسؤول عن ده هو بروتين. عشان كده مهمه جدا للاطفال، مهم جدا في المراحل اللي فيها ريكفري، سواء من سيرجري اي جراحه معينه، سواء من انجري اي اصابات، سواء من اكسرسايز اي تمارين رياضيه واحنا عايزين نعمل ريكفري منها، محتاجين للبروتين. دي اول وظيفه بالنسبه لنا. تاني وظيفه بالنسبه لنا هي تكوين الانتي بوديز او الاجسام المضاده. الاجسام المضاده دي هي عباره عن الجنود اللي الجهاز المناعي بتاعنا بيبدا يطلعها لما يحارب ميكروبات او فيروسات او اي حاجه غريبه عن جسمنا. هيحاربها بايه؟ بالاميونوجلوبولين، ودي عباره عن بروتين. فبالتالي مناعه قويه معناه ان انا لازم اكون باخد كفايتي من البروتين. الوظيفه الثالثه تكوين حاجات اساسيه في الجسم، زي الانزيمات اللي بتهضم الاكل، زي الهرمونات اللي بتنظم سكر الدم، زي اللي بتحرق الدهون، زي الهيموجلوبين اللي بيوصل الاكسجين لكل خليه في جسمنا. كمان من وظائف البروتين المهمه النقل والتخزين. في حاجات موجوده في جسمنا ما تقدرش تتحرك بحريه في الدم غير لو كان معاها ناقل ينقلها للمكان اللي عايزه تشتغل فيه، او من عضو لعضو تاني وهكذا، اللي هي ايه؟ البروتينز. زي ايه؟ زي الدهون. مين اللي بيشيلها في الدم وبيحركها؟ اللايبوبروتين. البروتين اللي بيمسك الدهون ويحركها من اماكن عايزه تتخزن فيها، من مكان تخزينها لمكان تاني عايزه تستخدم او تتحرق فيه وهكذا. زي كمان الفيتامينز، الريتينول بيندنج بروتين، ده البروتين اللي بينقل فيتامين اي وهكذا، تقريبا للفيتامينات والمعادن اللي موجوده في جسمنا، والريسبتورز اللي مسؤوله ان هي تستقبلها وكمان تنقلها جوه الجسم. كل ده عباره عن بروتين. مش بس كده، ممكن يبقى عندنا مش بس بروتين، لا، حمض اميني واحد بس ليه وظيفه مهمه في جسمنا. زي ايه؟ زي التريبتوفان، صانع السعاده. ليه؟ لان هو اللي بيتحول للسيروتونين اللي هو هرمون السعاده، واللي بيخلي مسؤول عن تحسين مزاجنا وتحسين نفسيتنا. تاني مثال الامينو اسيد هو الفينايل الانين. الفينايل الانين بيتحول لتيروسين، والتيروسين ده هو البريكورسور بتاع التيروسين، والتيروسين ده بيتكون منه الثايروكسين اللي هو هرمون الغده الدرقيه المسؤول عن الحرق، والابنفرين ادرينالين او كمان الدوبامين الموجود في المخ.
كل ده بيتكون من ايه؟ فينايل الانين في الاساس. ايه كمان؟ الميثيونين. الميثيونين مهم جدا لوظائف الكبد، مهم جدا لانتاج الطاقه. مش بس كده، الميثيونين هو اللي بيوفر لنا الكبريت عشان نكون السيستين. السيستين ده بيدخل في تركيب الكيراتين. الكيراتين ده هو البروتين الاساسي في الشعر والضوافر، وبالتالي العنايه بتبدا من جوه. الجلايسين ده هو اللي بيساعد في تكوين الهيموجلوبين، وكمان بيساعد في تنقية الدم. اخر حاجه هنقول عليها النهارده هو الارجينين. الارجينين هو اللي مسؤول عن تنقية الجسم وتحويل الامونيا الى يوريا، وبالتالي التخلص من الامونيا السامه دي عن طريق ان هي بعد ما تتحول ليوريا عن طريق البول، وبالتالي بيعمل ديتوكس لجسمنا. لازم البروتين مش بس عضلات، على الاهميه الكبيره للعضلات اللي ممكن نبقى نتكلم عليها بعدين. لا، البروتين داخل في حاجات كتيره جدا في جسمنا. ايه النصايح اللي عايزين نطلع بيها النهارده بعد ما عرفنا اهميه البروتين عشان فعلا نستفيد بيه في حياتنا اليوميه؟ اول حاجه لازم ننوع مصادره ما بين مصادر حيوانيه جايه من اللحوم او الدواجن او الاسماك او البيض او الالبان ومنتجات الالبان، وما بين مصادر نباتيه زي البقوليات وزي المكسرات. تاني حاجه لازم نوزعها على الوجبات، ما ناكلش وجبه واحده فيها بروتين كميه عاليه وباقي الوجبات تقريبا ما فيهاش. لازم نوزعه بين الوجبات عشان جسمي يمتص منه كميه كويسه وكمان يستخدمه بفعاليه او بكفاءه اعلى. اخر حاجه لازم ناخد بالنا من جسمنا. لو لقينا حسينا انه الشعر بينزل كميه كبيره بالذات بعد نظام دايت معين او غيره ونزول وزن وانا مش واخده بالي ان كميه البروتين كافيه، لو لقينا انه في مشاكل وتعب وارهاق ومفيش طاقه كافيه في جسمنا، ممكن ناخد من الاحتمالات اللي ممكن تبقى في جسمنا هو نقص البروتين. نخلي بالنا من اكلنا ونهتم بيه كويس. الفيديو ده يكون فتح عينيكم على اهميه البروتين الحقيقيه في جسمنا. لو فعلا استفدتوا منه فاعملوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم ان شاء الله اي فيديو جديد ننزله.